يعني من وحي مناسبة الاستقلال بدي لكم كم كلمة حلوين، بس الحقيقة رح لكم الحقيقة انه استقلال يابا ضروري ناخده منحة هذا، يعني الاستقلال والله ما بعرف لو ضلت فرنسا مش احسن، انه على القليلة ما كان اجى حدا احتلني، وكل 10 15 سنة بيجي حزب بيحتلني، او دولة او الفلسطينية او سوريا او اسرائيل او احزاب بتخبط ببعضها. طب والله كانت احلى يعني انه نحكي فرنسي وامنا الحنون فرنسا، يعني انه حسها غير شكل، يعني انه الواحد قد ما في يعني عم فكر انا بهالبلد انه طب استقلال شو يا عمي، ما نحن ما اخذنا للاستقلال، منحونا اياه منحة، تاريخ كذب، تاريخنا كذب، ما في شيء اسمه استقلال. اجوا الفرنسية زهقوا قالوا لنا طاوية خذوا هي استقلالكم ودبروا عمركم، مع ان عارفينكم رح تعوزونا مرة تانية و10 و20. لك صرنا نترجاهم يابا، ما كانوا، قال يا خيي روحوا، ما انتو شعب بالمرة تران تران، ما بتعرفوا تتعاملوا مع الناس، جيناكم كلاس نحن وانتو بدكم تقتلوا بعضكم يا اخي. ما زالت خاناته على العلم كيف شكله وشو لونه، انه يابا شو هالعلم يعني، ولأرزة علمنا. طيب okay فهمنا، وين هي الأرزة؟ ما في الا وحدة، عم بديروا بالهم عليها وعملوها محمية. شو منتظرين يعني؟ ما هي كلها أوريزة تصغير أرزة. انه يابا بستغرب بعقلكم انه ايه ولبنان جديد ولحمة بعجين وأرزة واستقلال ومشي بحياة ربكم. هلا بكره حتشوفوه كلهم 3 طيارات هوكر هانتر و2 ميراج معطلين بقطشوا بالجو هني وطايرين، يعني انه هي ماشي وبتوقع اشكموناتها، وهليكوبتر بلا اشكمون، يعني اللي بجنوب بيسمعها هي وطالعه من بيروت، او اللي بطرابلس انه يا باي طيارة هي. والله العظيم دولة. انه شو اعطوني شيء مهم بالاستقلال، يعني انه حدا بيعرف لي شيء عن الاستقلال غير المكتوب بكتاب التاريخ، التاريخ مش التاريخ، التاريخ اليدوي. انه ركزوا شوي ولو خليكن open mind شوي، رجعوا لورا يحررفكم من يوم ما سلموكن هالاستقلال وانتم نازلين معطب بعضكم يا اللبنانية. وليه مرة حبوا بعضكم، استقلوا عن جد، وليه استقلوا، وليه رجعوا لله، وليه رجعوا لدينكم، وليه رجعوا للبلد. وليه نفسي اشوف واحد يقعدوا مع بعضهم 2 لبنانية وبس يديروا بعض ظهرهم على بعض ببلشوا يخوصوا ببعض، بحرام. وليه ما خليتوا طايفة، وليه ما خليتوا حدا ما نتفتوه، ولأي طايفة، وليه طفتوا على بعضكم بدكم استقلال. والله ما خرجنا نحن، والله ما خرجنا نحن، لازم نضل مستحلين مستباحين كل شي بالإن. لا رجوعوا، روحوا يا عمي فكروا وين استقلال، لك هيدا استغلال. لما ضل الجيش بالعالم ما اجى على لبنان، للامريكان اجوا، الفرنسية، ولك مين ما بدكم تقولوا لي استقلال، بس ليبعد يقعدوا اللبنانية عن بعضهم. لك كيف بدكم تستقلوا وانتم ما طايقين بعضكم؟ فكروا فيها هيدي منيح يا عمي. ويا عمي احتل لك شي سفارة، اعملوا اللي بدكم اياه، بس حاج تقولوا لي استقلال، ما تضحكوا علينا، ما بقى صغار نحن. ربوا اولادكم على الحقيقة، حبوا بلدكم بالاول قبل ما تحبوا زعيمكم. رجعوا لله، رجعوا قولوا الله، ان شاء الله بنستقل عن جد، بس عن حالنا هالمرة، وعن طائفاتنا، وعن الأنانية، وعن الأنا. انتو بس تظهروا من الأنا تستقلوا. اسمعوا مني، هاي نصيحة لكم، ظهروا من الأنا بتصيروا لبنانية وبتستقلوا. سلام يا حلوين.